بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ده ابلكيشن اندرويد اسمه اندرويد يونت تيستنج. الابلكيشن ده هنستخدم فيه اليونت تيست واليو اي تيست. طيب الابلكيشن فيه ايه؟ هو عبارة عن ريسايكلر فيو بتعرض بتفتش البيانات من النتورك عن طريق اند بوينت الاي بي اي اللي اسمها بليس هولدر. بتفتش تايتل وديسكريبشن في كل ايتمز. تمام، ده الرن بتاع الابلكيشن. حلو، ده كلاس الجرادل. هنستخدم الداجر هيلت، هنحتاج نكتب كوتلين كاب واندرويد داجر هيلت للبلجن. وبيلد فيتشرز هنستخدم الفيو بايندينج ودي اللايبراريز اللي هنستخدمها. اللايف سايكل وكروتينز والفيو موديل والجيسون والريسايكلر فيو والريتروفيت وداجر هيلت ولايبراريز التستنج الموك والجي يونت والموكيتو. طيب الديزاين عندنا ايه في الابليكيشن؟ عندي اكتيفيتي مين، دي جواها الكود بتاع الريسايكلر فيو. ادي الريلاتيف لاي اوت عباره عن ريسايكلر فيو واخده ماتش بيرنت وماتش بيرنت، وده شكل الايتم بوست بتاعي عباره عن لينير لاي اوت في التايتل هنا وتكست فيو للديسكريبشن. جميل. طيب اول حاجه الهيلت اب عشان اعرف الابلكيشن ان هو هيستخدم داجر هيلت. عندي ادي ماي اب بيكستند من ابلكيشن كلوز وناديت على الانوتيشن اد هيلت اندرويد اب. حلو. طيب وهروح على المانيفست، احتاج ان انا اعمل بيرميشن الانترنت واقول له النيم بتاع الابلكيشن الكلاس بتاعي اللي اسمه دوت ماي اب ده عشان يستخدم الديبندنسي انجكشن اللي عندي. طيب خلينا نخش على باكج. اول باكج الادابتر، ده كلاس اسمه بوست ادابتر. الكلاس ده عباره عن ايه؟ كلاس فيه الادابتر اللي بينفليت الايتمز بتاعتي، الايتم بتاعي. حلو، هنا ده ال find view by id عشان يعرف الاي دي، والاوفر رايد على الاون كرييت فيو بيعرف بينفليت الايتم بتاعي ايتم بوست اللي احنا لسه شايفينه. وادي الاون بايند فيو هولدر عباره عن ايه؟ فال بوست ايكوال بوست، باخد البوزيشن وبسيت التايتل والبادي. وجيت ايتم كاونت بترجع لي السايز. وادي فانكشن اسمها سيت داتا عشان اسيت الداتا في الفيو موديل. حلو. طيب الدي اي باكج الدي اي ديبندنسي انجكشن، عندي كلاس ريتروفيت موديول عشان استخدم الموديول واعرف داجر ان انا هستخدم الموديول ده. طيب اول حاجه لازم اعمل اد موديول انوتيشن واد انستول ان سنجلتون كومبوننت كلاس وأوبجكت ريتروفيت موديول. جواه ايه؟ جواه فانكشن قبليها annotation add provides provide hook http client. جواه variable اسمه logging interceptor عشان اطبع الريكوست والريسبونس اللي راجع لي في اللوج عندي عشان اشوف الريكوست اللي رايح ايه والريسبونس اللي رجع لي مظبوط ولا لا. وندى على البيلدر اوك اتش تي تي بي كلاينت وعمل اد الانترسبتور قبل ما يروح يبعت الريكوست دوت بيلد. وفانكشن تانية اد بروفايدز بروفايد الريتروفيت بتاخد ارجيومنت لوك اتش تي تي بي كلاينت والبيز بسط لها البيز يو ار ال والكلاينت بتاعها واد كونفرتر فاكتوري عشان يستقبلها كجيسون. و فانكشن اسمها بروفايد اي بي اي سيرفيس بترجع لي الاي بي اي سيرفيس الانترفيس اللي احنا هنشوفه وقبليها اد بروفايد. ده الريتروفيت موديول. بعد كده عندي كلاس اسمه جلوبال
في الجلوبال الاب اسمه اب كونستانتس. في الكونستانتس اللي عندي في البروجكت كله بعرفها هنا. فال بيز يو ار ال ده الاند بوينت اللي هكلمها. جيسون بليس هولدر، وهترجع لي لستة من البوستس. وعندي الموديل او البوجو ده كلاس البوست. الريسبونس ده الريسبونس اللي راجع لي من الاند بوينت. فال يوزر اي دي انت فال اي دي وتايتل وبادي دول سترينجز دول انتجر. ده داتا كلاس فيه يعتبر بيلم الجيتر والسيتر وكل حاجه. وباكج النتورك فيها الاي بي اي سيرفيس الانترفيس بتاعي. في suspended function عشان استخدم كروتين. suspended function get posts بترجع لي لستة من البوستس اللي هو الموديل بتاعي. و add get annotation حلو. retrofit add get وهيحط الاند بوينتس بعد البيز يو ار ال بتاعي كلمة بوستس، فهيرجع لي البوستس اللي موجودة اللي شفناها في الايميوليتر. طيب وادي كلاس اسمه بوست ريبوزيتوري، ده الريبو بتاعتي اللي مسؤولة ان هي ترجع لي الداتا. بتاخد ايه؟ بتاخد API service as a parameter. حلو. وجواها suspended function اسمها get posts بترجع لي لستة من البوستس. بتريتيرن API service dot get posts اللي هي دي اللي لسه قايلين عليها. حلو. دي الريبو بتاعتي. وعندي الفيو موديل. ادي annotation add health view model وكلاس post view model، وعملت injection constructor injection، فقلت له add inject الكونستراكتور وبياخد argument val post repository بياخد الريبو وبيextend من الفيو موديل. وعرفت فيه two variables underscore posts equal mutable live data من لستة من البوست، وposts live data list of posts بتساوي underscore البوستس. ليه عرفتها live data؟ عشان هي immutable ثابتة مش هتتغير. وفانكشن اسمها fetch posts. ناديت على view model scope dot launch عشان استخدم كروتين سكوب، وعملت تراي وكاتش بلوك. جوه التراي عملت variable اسمه fetch posts بيساوي الريبو دوت get posts، و underscore posts dot value بيساوي الفاليو بتاعتك بتاعت الميوتابل لايف داتا دوت value equal fetch posts. اروح لليو اي باكج الاقي فيها المين اكتيفيتي. عرفت فوق ات annotation اسمها at android entry point عشان يعرف يستخدم dependency injection. فعرفت له variable val view model posts post view model by الview models، واحد للفاريبل للادابتر وفاريبل للبايندنج activity main binding. هنا اقدر استخدم الفيو موديل على طول في ال UI بتاعي. هنا ده setter للفيو activity main binding، وهنا setter للريسايكلر فيو عادي جدا وبسيطها للادابتر بتاعها. بعد كده هستخدم الفيو موديل دوت posts ده الفاريبل ده اللي احنا لسه قايلين عليه من نوع live data list of posts. اوكي. دوت observe this ولامدا expression البوستس، وعملت ناديت على الادابتر دوت الفانكشن اللي هي set data بالبوستس اللي راجعه من الاند بوينتس. بعد كده استخدمت كروتين سكوب عشان انادي على السسبندد فانكشن اللي اسمها fetch posts. دي عباره عن suspended function، لا دي فانكشن عاديه اسمها fetch البوستس. ناديتها جواها كروتين سكوب، فهنا هستخدم برضو كروتين سكوب لايف سايكل سكوب دوت لانش
تراي وكاتش بلوك، ناديت على فيو موديل دوت فيتش البوستس. فلو رن معانا هيرن البروجكت ده. طيب عايزين نستخدم ال يو اي تيست. الباكج اللي اسمها اندرويد تيست دي بستخدم فيها اليونت تيستنج. تمام. كريت كلاس اسمه مين اكتيفيتي تيست، ده اليوزر انترفيس تيستنج. عملت at run with android j unit 4 plus و at large test annotations و plus المين activity test. طيب اول حاجه في annotation اسمه at before، يعني قبل ما ترن اليونت تيستس اعمل ايه؟ لانش الاكتيفيتي، افتح الاكتيفيتي activity scenario dot launch المين activity class dot java. حلو. وبعد كده دي التست كيسز بتاعتي. اول تيست كيس add test fun function اسمها recycler view is displayed، عايز اتاكد ان هي اتعرضت ولا لا. ناديت على on view with id r.id.recycler view، ده الاي دي اللي انا عرفته هنا في الاكس ام ال بتاعي. حلو. دوت تشيك ماتشز از ديسبلايد، المفروض يتشيك هي اتعرضت ولا لا بعد ما الاكتيفيتي يحصل لها لانش. اوكي. طيب وتاني تيست كيس عايزه تيست ريسايكلر فيو بتسكرول على بوزيشن معين ولا لا. فناديت على اون فيو ويز اي دي ار دوت اي دي دوت بيرفورم، الاكشن بتاعها سكرول تو بوزيشن، اعمل لي سكرول لبوزيشن وبصيت له في البوزيشن رقم 10. عايز ارن التست كيسز دي، فهعمل رن. ادي التست كيسز بترن، وهنا كام؟ زيرو باس وزيرو تيستس. المفروض ان انا مستخدم تو تيست كيسز، فهيقول لي هما باس ولا لا. طيب هو عمل لانش للاكتيفيتي. حلو. دي اول تيست كيس. وتاني تيست كيس اهي، ان هو يسكرول لبوزيشن معين. كده التو تيست كيسز مكتوب هنا بوست وعامل علامة صح، التو بوست وتو تيستس. وادي عامل لي نوتيفيكيشن ان التيست كيسز بتاعتي بوست. اوكي. طيب
شرح للتستنج اللي احنا استخدمناه في المين اكتيفيتي تيست. This is an Android Espresso test class for testing. استخدمنا الاسبريسو library عشان نتست بيها ال behavior of an activity اسمها main activity. Let's break down what's happening. خلينا نعمل break down ايه اللي حصل. أول حاجة عندي annotations at run with. دي Android J Unit 4 class. This annotation specifies the test runner to use. بتحدد التست رانر عشان استخدمه. In this case في الحالة دي it's Android J Unit 4 which is the test runner for Android instrumented tests. طيب ال at large test annotation. This annotation indicates that this is a large test typically used for tests that involve launching activities. الحاجة اللي انت التست كيسز اللي هتلانش فيها الاكتيفيتي وتعمل perform actions interactions تفاعلات مع اليوزر انترفيس اليو اي. حلو. السيت اب ميثود add before annotation اللي استخدمناه. This method is annotated with add before which means معنى الكلام ده it will be executed هيحصل لها execution before قبل each test method in this class. قبل اي تيست كيس انا كريتها في الكلاس ده البيفور هتتنفذ قبلهم. حلو. طيب عملت جواها ايه؟ عملت جواها activity scenario دوت launch المين اكتيفيتي. this line اللاين ده بيعمل ايه؟ بيلانش المين اكتيفيتي بيفتح المين اكتيفيتي before running قبل ما يعمل run لاي تيست كيس. it simulates the start of the activity بيمثل انك بتبتدي الاكتيفيتي بتاعتك as if it were started by the user كانها حصل لها start اتفتحت عن طريق اليوزر. طيب التست ميثودز اللي استخدمناها الريسايكلر فيو is displayed. دي بتعمل ايه؟ this test method بتتشيك if the recycler view in the main activity is displayed اتعرضت ولا لا. it uses espresso on view method. في ميثود اسمها on view في الاسبريسو library اللي بنعمل بيها UI test to find a view with the ID عشان تبحث عن الفيو ده من خلال الاي دي بتاعه اللي هو r.id.recyclerView and then checks بتعمل check if it's displayed حصل لها displayed ولا لا اتعرضت ولا لا using باستخدام matches وبصلها is displayed. طيب تاني method التست recycler view scroll. This test method perform a scroll action بتعمل scroll action كأن يوزر بيعمل scrolling تتشيك ان السكرول شغال كويس. on the recycler view بتستخدم it uses espressos on view to find the recycler view and then use perform scroll to position عشان تسكرول to a specific position لبوزيشن معين. في الحالة دي استخدمنا بوزيشن كام؟ 10 within the recycler view. In simple terms this test class does the following. أول حاجة launches the main activity before running any tests بيفتح المين activity قبل ما يكريت أو ينفذ أي test case. It has two test methods. One check if the recycler view is displayed and the other scroll on the recycler view to a specific position محدد. These tests are part of the automated testing process. عبارة عن جزء من automation testing process to ensure that عشان يتأكد the UI of main activity behaves correctly. They help verify that the recycler view is visible ان هي ظاهرة and scrolling work as expected in the app والسكرولينج بيشتغل كما هو متوقع في الابليكيشن. اوكي طيب ده اليو اي تيست. تاني باكج عندنا اللي هي اب وما بين قوسين كلمة تيست دي برن فيها الايه؟ برن فيها اليونت تيست الحاجات الريليتد باللوجيك او بالبزنس لوجيك. طيب عندي
في ريبوزيتوري وفيو موديل، هنعمل تيست كيسز ليهم هما الاثنين. طيب ده الريبو، البوست ريبوزيتوري تيست. ادي موك للاي بي اي سيرفيس، عرفت فاريبل اي بي اي سيرفيس من نوع الاي بي اي سيرفيس بتاعتي ايكوال موك، وبسط لها بتاخد كلاس بسط لها الاي بي اي سيرفيس. طيب وكلاس اندر تيست البوست ريبوزيتوري الريبو اللي عندي في الابلكيشن، و اد بيفور قبل ما ينفذ التست كيسز اللي تحت دي. حلو. هيعمل ايه؟ هيعرف البوست ريبوزيتوري، هياخد منها انستنس ويعرف ايكوال بوست ريبوزيتوري، وبتاخد يبصلها الاي بي اي سيرفيس بتاعتي. طيب اول تيست كيس جيت بوست سكسس ران بروتين سكوب، عشان عملت ران بلوكينج عشان يرنها في بروتين سكوب، وعملت فاريبل فال بوستس ايكوال ليست اوف لسته من البوستس. اول بوست عملت له يوزر اي دي، بصيت له اي دي، بصيت له يوزر اي دي واي دي والتايتل والبادي 1 دي موك داتا، وعملت واحد تاني سميته بادي 2. اوكي. when API service do get mock لل API service behavior، when لما ال API service do get posts then return رجع لي، لما ال API service ترجع لك البوستس then return رجع لي البوستس دي اللي انا حطيتها as a mock. اوكي. طيب call the function to be tested val result بيساوي الريبو بتاعتي دوت جيت البوستس، الفانكشن اللي جواها اللي بترجع لي البوستس. حلو. verify the interaction and result، ناديت على verify دي تبع الموكيتو لايبراري، بصيت لها ال API service وناديت على دوت جيت بوستس وقلت له assert تبع بصيت لها ريزلت عشان اتاكد ان الريزلت ايكوال البوستس بتاعتي في البوستس دي. حلو. وعملت فانكشن تانية اسمها get posts failure وبروتين سكوب run blocking when API service dot get posts dot then answer ارمي لي exception النتورك ايرور، حصل نتورك ايرور، عايز اعمل تيست كيس لما يحصل نتورك ايرور، مشكله في الكونكشن، هيرمي الاكسبشن ولا لا. جوه التراي ناديت على بوست ريبو دوت جيت بوستس وفيل expected an exception to be thrown. حلو. وجوه الكاتش قلت له assert equal النتورك ايرور، حصل نتورك ايرور اي اطبع لي اي دوت جيت مسج. عايزين نعمل ران للتو تيست كيسز دول. ران تحت هنا بيعمل انستانشيتنج للتستس.
طبع لي test result. التست passed 2 of 2 tests. فالتست كيسز بتاعتي passed successfully. حلو. دي تيست كيسز للبوست ريبوزيتوري. طيب خلينا نشرح ايه اللي احنا عملناه. ادي البوست repository. This code is for testing the post repository class which is responsible for fetching posts. مسؤول ان هو يفتش البوستس من ال API service. Let's break it down step by step. اول حاجة mocking API service. private val API service. خدت API service mock وبسيط له ال API service class بتاعي. طيب this line creates a mock instance من ال API service interface. This mock object will simulate the behavior. هيعمل simulation للسلوك الريل API service during التستنج، اثناء التستنج. طيب تاني حاجة عملتها initializing للبوست repository. private let init var post repository. This variable will hold an instance of the post repository class which is the class being tested. setup method. add before annotation. قلنا this method is annotated with add before which means it will be executed before each. قبل ما اي test method موجودة في الكلاس run. حلو. عملت جواها ايه؟ قلت له خدت من instance من البوست repository is created and the mock API service is passed as a dependency to the repository. ال API service بسيطها as dependency لان هي معتمدة عليها، لازم ابصيها في الارجيومنت هنا. حلو. testing get. اول ميثود تيست كيس عندي اسمها get post success. add test annotation. This marks the beginning of the first test method which is testing a successful scenario. السيناريو بتاع success. run blocking. This is a Kotlin routine builder بيستخدم for running the suspending function، عشان يرن suspended function. حلو. in this test it is used because post repository.getPost is a suspending function. رنتها في كروتين سكوب عشان الجيت بوست عبارة عن suspended function. طيب الفال بوست list of mock data representing. عملت mock للداتا عشان يريبريزنت لستة من البوستس is created. حلو. بعد كده عملت mocking API service behavior اللي هو اللاين ده when ان ال API service do get posts then return the posts. set up the mock API service to return عشان ترجع the posts data when get posts is called. اول اما get posts يحصل لها calling the function to be tested. استدعيت الفانكشن عشان يحصل لها test. val result equal post repository dot get posts. call the get posts function in the repository. verifying interaction. ناديت على verify method وبصيت لها ال API service dot get البوست. check that the get post method of the mock API service was called. حصل لها استدعاء. asserting the result. عملت assert الريزلت equal البوست. هنا verify that the result of the function النتيجة بتاعت الفانكشن match the expected posts data. طيب testing ال get posts failure. This is another add test method for testing the case where إن في exception حصل له thrown. mocking API service behavior when ال API service do get posts then answer through a mini exception network error. Configure the mock API service to throw an exception with a message when get posts is called. أول ما يحصل لها call. The
test tries to call post repository dot get post expecting it متوقعة to throw an exception ان هي ترمي exception. fail expected an exception to be thrown is used to fail the test عشان يخلي التست يعمل fail if no exception is thrown indicating that the test didn't behave as expected. The code exception is then optionally asserted for its message. In summary, this code setup and perform unit tests للريبو بتاعتنا. It checks two scenario to check اتنين scenario successful data retrieval and exception being thrown during data retrieval, ensuring that the repository behaves correctly بيتصرف بشكل صحيح in both cases في الحالتين. mock objects are used. الobjects الموك بتستخدم عشان تسيميوليت البيهيفير of dependencies زي ال API service أثناء التستنج. طيب آخر حاجة البوست فيو موديل. عملت تيست كلاس للفيو موديل يونت تيست كلاس في annotation at experimental coroutines API و at run with mockito JUnit runner class. حلو. الكود ده لازم نضيفه عبارة عن main coroutine rule class المين dispatcher rule. ده كلاس بتزوده في نفس الباكج عندك بتاعت اليونت تيستنج. ليه بنستخدمه؟ يونت تيستنج كود ذات يوز كروتين اللي بيستخدم الكروتين require some extra attention as their execution can be asynchronous. الاكسكيوشن بتاعه asynchronous and happen across multiple thread وبيحدث اثناء اكتر من thread. This guide covers how suspending ال URL ده ازاي suspending function can be tested. The testing construct you need to be familiar with and how to make your code that use routine testable. فبنزود عليه الكود ده. وعملت annotation at get rule instant executor rule واتنين variable للdependencies باستخدام الموك library البوست repository equal mock والtest dispatcher equal unconfined test dispatcher. وخدت object من خدت variable قصدي من الفيو موديل اسمه بوست فيو موديل. طيب at before قبل ما ينفذ اليونت تيست كيسز دي هيعمل ايه؟ هياخد object هيعرف الانستنس بتاعت هيعرف الفاريبل اللي اسمه بوست فيو موديل ايكوال بوست فيو موديل وهيبصيله الايه؟ الريبوزيتوري بتاعتي. at after ناديت على عملت فانكشن اسمها تير داون يعمل unmock لكل الداتا وتست dispatcher دوت كانسل. طيب التست كيسز بتاعتي عملت fetch post success وقلت equal test dispatcher دوت run. ده عبارة عن test dispatcher. عملت variable اسمه posts ده mock للداتا بيرجع لي لستة من البوستس بتاعتي. حلو. عملت body 1 و body 2 وبعد كده هعمل mock repository behavior who every ناديت في البلوك بتاعها post repository dot get البوستس وقلت له في الاخر رجع لي البوستس دي. حلو. وعملت observer لللايف داتا val observer list of posts بيساوي mock وبوست فيو موديل ناديت على الفيو موديل بتاعي دوت بوستس الفاريبل اللي جواها اللي اسمه بوست دوت اوبزرف فور ايفر وبسيط الاوبزرفر ده. بعد كده عملت كولينج للفانكشن عشان يحصل لها تيست بوست فيو موديل دوت فيتش البوستس. بعد كده فيريفاي الانتراكشن اند كابتشرد فاليوز. عملت كو فيريفاي لبوست ريبوزيتوري دوت جيت البوستس
وفيريفاي للاوبزرفر بتاعي دوت اون تشينجد وبصيت له البوستس بتاعتي. بعد كده عملت كلين اب بوست فيو موديل دوت بوست دوت ريموف الاوبزرفر وبصيت له الاوبزرفر. دي فانكشن السكسس. عملت تيست فانكشن تانية للايرور اسمها فيتش بوست ايرور بيساوي تيست ديسباتشر دوت ران فال اكسبشن نتورك ايرور بصيت له نتورك ايرور اكسبشن وكو افري بلوك جواه بوست ريبوستري دوت جيت بوستس وعملت ثرو للاكسبشن وناديت على نفس الكلام. خلينا نعمل ران للتو تيست كيسز للكلاس كله. ادي التست كيسز بوست 2 of 2 tests. التست كيسز تيست ريزلت عندي بوست سكسسفول. حلو. طيب عملنا ايه في الفيو موديل؟ ادي البوست فيو موديل. حلو. ده كود للتستنج بوست فيو موديل كلاس which is responsible مسؤول ان هو يهندل and providing data ويدي الداتا يوصلها لليو يوزر انترفيس اليو اي. here is simple explanation. التست annotation at في اول الكلاس عملنا at experimental proteins API. دي indicates that the code uses experimental coroutines features. وat run with Mockito JUnit runner specifies the test runner to use. بتحدد التست رانر اللي هتستخدمه which is اللي هو Mockito JUnit runner لليونت تيستس بتاعتي. طيب التست رولز add get rule val main dispatcher rule. This rule helps manage the dispatcher. بتساعد ان هي تدير الديسباتشر used for running بيستخدم عشان يرن الكروتينز. It ensures that coroutine run on the main thread. بتأكد ان الكروتين بترن في المين thread during tests اثناء عملية التست for predictable behavior لسلوك متوقع. add get rule val instant task executor rule equal instant task rule. This rule ensures that بيتأكد ان اللايف داتا updates occur immediately during tests. بتتحدث فورا اثناء التست. بعد كده عملنا موك للديبندنسز. خدنا فال للبوست ريبوستري create mock instance للبوست ريبوستري كلاس عشان يسيميوليت its behavior اثناء التستنج. وبعد كده عملنا فال للتست dispatcher defines a test dispatcher that is used اللي هيستخدم عشان يتحكم في الكروتين اكسكيوشن اثناء الايه التستنج. اوكي. طيب بعد كده عملنا initialization للفيو موديل. خدنا variable من البوست فيو موديل declare a variable for the post view model instance which is the class under test. in the setup method بعد كده عرفنا setup method instance من الفيو موديل is created. create instance من الفيو موديل بتاعي. and the mock post repository is passed وبسيط repository post repository as a dependency. حلو. بعد كده عملت test cleanup at after annotated tear down method is used بتستخدم عشان تريليز كل الموك objects بتاعتي unmock all and cancel the test dispatcher وتعمل cancellation للتست dispatcher. وناديت على test dispatcher dot cancel. بعد كده الميثودز بتاعتي واحدة للsuccess fetch post success. this
test method بتسيميوليت a successful data retrieval السيناريو ان هو يرجع الداتا بشكل صحيح. mock data post is created وبعد كده behavior of the mock post repository is configured using QEvery to return عشان ترجع الموك data when get posts is called. An observer is set up to monitor changes in the live data. ناديت على post view model dot post بعد كده post view model dot fetch البوست is called to trigger عشان تتريجر الايه الداتا fetching operation اللي هي تفتش الداتا. interactions with the mock repository and changes in live data are verified باستخدام الكو verify and verify. The observer is removed عشان clean up after بعد التست يعمل clean. fetch post error تاني method عندي. this test method بتسيميوليت الايرور سيناريو during data retrieval أثناء استرجاع الداتا البيانات. The behavior of the mock post repository is configured عشان يرمي exception when get posts أو لما get posts يحصل لها calling. An observer is set up to monitor changes in the live data. Post view model to post وبعد كده ناديت على fetch posts. Interaction with the mock repository are verified using QVerify. The observer is removed to clean up after يعمل clean up بعد ما يخلص test. In simple terms, this could set up and perform unit tests for the post view model. It checks two scenarios. سيناريو للسكسس لاسترجاع الداتا and error ولو حصل error أثناء استرجاع الداتا. وmock objects are used عشان تسيميوليت البيهيفير of dependencies and coroutines are controlled using a test dispatcher to ensure عشان تتأكد ال predictable testing conditions. The test verify that بيتأكد إن ال view model behaves بيتصرف correctly بشكل صحيح في الاتنين scenarios دول. بس ده كان application باستخدام اليو اي واليونت تيستس في ريسايكلر فيو بتفتش الداتا من الاي بي اي باستخدام كلين كود وداجر هيلت وفيو موديل وريبوزيتوري. وبس ممكن ابقى ارفع البروجكت على الجيت هاب لو حد محتاج.